يا جزاير يا العاصمة سمت قيمتك عظيمة، حبك في قلبي ديما إلى يوم الدين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سلوك لي ما لهم قيمة. تقلبات الزمان في بلاد سيدي عبد الرحمن. يقال أن في ماضي من الزمان جاء زائر إلى سيدي عبد الرحمن الثعالبي، وهو سيدي نايل الذي كان في صحبة سيدي محمد السايح، والذي اكتسب منه علما وحكمة بالغة مكنته إلى أن يرتقي إلى كرامات ودرجات عالية. وبعد مكوثه لمدة من الزمان عند سيدي عبد الرحمن، غادر سيدي نائل المكان، وبدأ القوم يسألون عنه، وكان الجواب المتردد جزائر جزائر، وهكذا أطلق على المكان جزائر، وتوسع فيما بعد إلى الجزائر. تبدو هذه القصة أو الأسطورة غريبة، ولكن الأكيد هو أن هؤلاء الصالحين وأمثالهم مثل سيدي بومدين شعيب الذي نشر بذور الطريقة القادرية عبر شمال إفريقيا والجزائر خاصة، وسيدي عبد القادر بن محمد المدعو سيد الشيخ الذي يقال أنه قاوم الإسبان، وسيدي عبد الكريم المغيلي الذي هزم اليهود بتمنطيط ناحية التوات، وسيدي إبراهيم بن أحمد، وسيدي بالخير الشطي بورقلة، وغيرهم من الرجال الصالحين عبر كامل أرض الوطن، وعبر سياحتهم وتنقلاتهم. هم الذين زرعوا البذور الطيبة التي أسست لبنائه وشكلت هيكله الصلب، وأن هذه الروابط الباطنية والروحية هي التي ترعى وتحمي هذه الأرض الطيبة. لقد كان لهؤلاء الصالحين دورا كبيرا في مقاومة الغزاة الأوروبيين منذ تكوين الثالوث المتسلط، والذي تشكل في منتصف القرن السادس عشر ميلادي، والمتكون من الإمبراطورية والكنيسة والمال. استطاعت الجزائر أن ترقى إلى قوة إقليمية في البحر الأبيض المتوسط وتتحكم في تجارته، وكانت كذلك مزدهرة وتتوفر على كنوز من الذهب والفضة يحسد عنها. كانت الجزائر تقدم المساعدات إلى الدول الأوروبية، وخاصة فرنسا التي كانت تضمن تمويلها بالحبوب أثناء مرحلة المجاعة التي كانت تمر بها هذه الأخيرة من جراء حربها ضد الإنجليز. وبلغت مديونتها للجزائر عشرات الملايين من النقود الذهبية، مما أدى بفرنسا أن تتمرد على حكم داي الجزائر بحجة حادثة المروح. وهكذا قد كانت بدأت بالتخطيط لغزو الجزائر ونهب كنوزها التي قدرت آنذاك ب64 طن من الذهب و240 طن من الفضة. وهذا ما جرى سنة 1830 أين سرقت هذه الأموال من الخزينة الجزائرية وحولت إلى فرنسا عبر سردينيا من طرف المارشال دو بورمونت، وكانت السبب في بناء الصناعة الحديدية والصلب لفرنسا، والتي دمرت به الجزائر فيما بعد. منذ أن أوقعت أقدام المستعمر الفرنسي فوق أرض الجزائر
وجدت هذه الأخيرة مقاومة بشعة وشرسة من طرف الأهالي تحت لواء أولئك الصالحين من الرجال، منذ مقاومة الطوالي والمتيجة والأمير عبد القادر والشريف محمد بن عبد الله وأحمد باي والشيخ بوزيان والشريف بومعزة والشريف بوحمارة وابن الناصر بن شهرة والشعانبة بالتوات والصحراء وأولاد سيد الشيخ تحت قيادة السي سليمان والسي العلاء والشريف بوشوشة بن التومي وجماعة المدقنات بالصحراء والمقراني ولالا فاطمة نسومر والشيخ بوعمامة والشيخ عمود وغيرهم من المقاومين، حتى بلغت هذه المقاومات المتتالية والمتسلسلة بدون انقطاع إلى مرحلة الحركة الوطنية في القرن العشرين بقيادة مصالح الحاج وجمعية العلماء المسلمين، بعد أحداث 1945 المؤلمة التي عرفتها كالما وخراطة وغيرها من مناطق الوطن. أخذت تدابير ملائمة من حزب الشعب، وهذا بعد مؤتمر 1947 قرر فيه تكوين جناح عسكري يتكفل بالعمل المسلح لانتزاع استقلال البلاد. اكتشف أمر هذه المنظمة الخاصة سنة 1950 وتم القبض على أغلب قادتها وتفكيكها، وهذا بعد الخلل الذي جرى في تنظيم الحزب بعد مشاركته في انتخابات نجلان وغيرها. وعند استجواب أحد قادة المنظمة الخاصة وهو السيد علي محساس، قال له أحد ضباط الأمن الفرنسي: يمكن للجزائر أن تنال استقلالها في يوم من الأيام، لكن سنسعى بكل الأساليب بأن لا يكون أمثالك في السلطة، والسلطة ستكون لأصدقائنا. في سنة 1954 بلغت الأزمة ذروتها على مستوى قيادة الحزب، وانقسم إلى قسمين، أي المركزيين والمثاليين، وأصبح مهدد بالانهيار. لكن تيار العناصر المخلصة لفكرة الاستقلال بأي ثمن استطاع، وبعد اللقاء الثلاثي الذي جرى بباريس ما بين السادة أحمد بن بلة وعلي محساس ومحمد مضياف، ثم تطور إلى تشكيل جماعة 22 أن يفجر الثورة في أول نوفمبر 1954 تحت لواء جبهة وجيش التحرير الوطني. انطلقت الثورة بقوة في السنين الأولى بعد أن احتضنها الشعب كما أرادها الشهيد العربي بن مهدي، حيث قال: ألقوا بالثورة إلى الشارع سيحتضنها الشعب. عرفت المناطق الشرقية معارك كبيرة كمعركة الجرف وسكيكدا، والتي حملت ثقل الثورة وفاجأت المستعمر، وبدأت تكسب بعض التأييد في المحافل الدولية كحركة دول عدم الانحياز سنة 1955. ومن هنا حاولت السلطات الاستعمارية أن تفتح قنوات اتصالات سرية
مع بعض قادة الثورة عبر جيموليه سنة 1956. وفي هذه الظروف انعقد لقاء أو مؤتمر لبعض القادة للثورة في منطقة الصمام يوم 20 أوت 1956، وأخذ تدابير تنظيمية جديدة للثورة كأولوية الداخل على الخارج، والسياسي على العسكري، والبعد الاجتماعي على البعد الإسلامي. ومن هنا بدأ يتسرب عنصر الخلاف. انبثقت عن هذا المؤتمر هيكلة جديدة للثورة يقودها مجلس وطني مؤسس بالداخل لم يرضي بعض القادة الذين تغيبوا عن الحضور للمؤتمر كالولاية الأولى وقيادة المناطق الشرقية الذين أسسوا بدورهم هيكلة بتونس، وكذلك قيادة الخارج. كانت هذه الهيكلة بتونس تكسب مفاتيح بوابة الثورة بالداخل، حيث كانت المنفذ الأساسي والاستراتيجي الذي يمولها بالسلاح وغيره من اللوازم. أثناء هذه المرحلة ألقي القبض على جماعة القاهرة أثناء حادثة قرصنة الطائرة التي كانت تنقلهم من المغرب إلى تونس وحولت إلى الجزائر شهر أكتوبر 1956. وهذا القادة هم السادة أحمد بن بلة ومحمد خيضر ومحمد بوضياف وحسين آية أحمد ومصطفى الأشرف. بعد هذه الحادثة عين السيد علي محساس بصفة مندوب سامي سياسي عسكري للثورة بتونس، ومدعم من طرف عباس الغرور وجماعته، وكذلك القاعدة الشرقية بقيادة عمار بوغلاس. ومن هنا بدأ التجاذب على من سيسيطر على زمام أمور الثورة ما بين جماعة الصمام وجماعة تونس، حيث كانت جماعة أوجدة آنذاك تتهيكل وتتربص. أوفدت قيادة الصمام العقيد عمران ونائبه الرائد بن عودة إلى تونس لنزع السلطة هناك من محساس الذي تعرض لمحاولة تصفية جسدية، لكنه نجا من الكمين، وخشية أن يتسبب في أي شقاق يضر بالثورة اختار هذا الأخير تسليم المهام إلى العقيد وعمران، وقدمه إلى الرئيس التونسي الحبيب بورقيبة كخليفة له في تمثيل الثورة هناك. بعد خروج محساس من تونس تم إلقاء القبض سنة 1957 من طرف الأمن التونسي على عباس الغرور وجماعة السوافة الذين حاصرتهم قوات الأمن بقصر الشريف عبد القادر بن الهاشمي الشريف الذي أهداه لمصلحة الثورة، وتكون فيه هذا التنظيم الأخير وهو بمثابة حكومة مؤقتة، ورفع فيه العلم الجزائري لأول مرة سنة 1956 بعد سجنهم لمدة من الزمان بتونس. في جماعة عباس الغرور وجماعة السوافة تمت تصفيتهم بإعدامهم في شهر رمضان 1957. بعد هذه الأحداث ومحاصرة التراب الجزائري من طرف قوات الاستعمار بواسطة خطوط الأسلاك الحديدية المشوكة والمكهربة والقمع الأعمى الذي سلطته على السكان باستعمال ولأول مرة للأسلحة المحرمة كالنابالم.
وتهجير الكثير منهم إلى تونس في المخيمات. سلوا جبل الجرب عن جيشنا نخبركم عن لواء جيشنا. سلوا جبل الجرب عن جيشنا. حولت المعارك داخل العاصمة الجزائر ورمى فيها الاستعمار بكل ثقله، وهكذا استطاع أن يفكك تنظيم الثورة هناك وإلقاء القبض على قادتها وعلى رأسهم العربي بن مهدي. وفي نفس السنة أي سنة 1957 تمت تصفية السيد عبان رمضان بالمغرب من طرف أصدقائه. توسعت الرهانات بعد اكتشاف البترول وبداية استغلاله، وبرزت فكرة فصل الصحراء عن الجزائر، لكن رد الأهالي لهذه المناطق كان قويا، واشتد توسع المقاومة هناك إلى أن بلغ أقصى العرق الغربي نواحي تيميمون، حيث جرت أكبر المعارك مشهودة في التاريخ رمى فيها المستعمر بثقل قواته المختلفة وبقيادة بجار وغيره من الجنرالات. في سنة 1958 وبعد مجيء ديغول إلى السلطة وسياسته الجديدة بإدخال إصلاحات حاول أن يغري بها الجزائريين، بدأ تشكيل تيار داخل الثورة يتهيأ للدخول في مرحلة الاستقلال، وتكونت الحكومة المؤقتة بقيادة السيد فرحات عباس، وهذا بعد أن بدأت تظهر بذور الاستقلال. ونتجت عن هذه الوضعية صراعات في صفوف الثورة، وهكذا امتدت يد التصفية إلى جماعة العقيد العموري الذين اتهموا بمحاولة الانقلاب على الحكومة المؤقتة، وبعدهم الطاهر العربي الذي كان متمركزا بالحدود الجنوبية الشرقية. بعد إخلاء الساحة من جل العناصر الثورية الراديكالية كما ينعتون، وآخرهم استشهاد القادة عميروش والحواس الذين كانوا يحاولون الالتحاق بتونس قصد ترتيب الأوضاع هناك، بدأ يتشكل النظام الذي قاد المرحلة النهائية للثورة، وهذا بعد التحاق الضباط الفارين من الجيش الفرنسي، وبعدهم جماعة أجدة. وهكذا تهيكلت قيادة الأركان العامة لجيش التحرير، وأسند أمرها إلى العقيد الهواري بومدين الذي خلف العقيد محمد السعيد. حاولت فرنسا أن تلعب آخر ورقة قصد فصل الصحراء عن الجزائر، لكن أسقطت هذه المؤامرة يوم فبراير 1962 بورقلة أثناء خروج المظاهرات العارمة لأهالي هذه البلدة والبلدان الأخرى في المناطق الصحراوية. بعد كل هذه الوقائع فتحت
المفاوضات الرسمية مع الحكومة المؤقتة الجزائرية بشهر مارس 1962، وانتهت باتفاقيات إيفيان يوم 18 مارس، والتي سمحت لفرنسا باستغلال البترول لصالح شركاتها واستمرار التفجيرات النووية التي كانت قد بدأتها بالصحراء سنة 1960، والتجارب الكيميائية بوادي الناموس، والاحتفاظ ببعض القواعد العسكرية كقاعدة مرس الكبير وغيرها، وهذا حتى بعد مرحلة الاستقلال. نتيجة هذه الاتفاقيات اندلعت أعمال عنف وخراب بين المعمرين بالجزائر العاصمة وقوات الأمن الفرنسية لمحاولة قلب الأمور. جاءت ساعة الفصل بعد نتائج الاستفتاء الذي جرى شهر زويليا سنة 1962، وبداية رحيل الجالية الفرنسية تاركة ورائها كل ما تمتعت به طوال الحقبة التي دامت قرن وربع. وتحقق الاستقلال بعد دفع ثمن باهظ لم يكن له مثيل، ومتمثل في الملايين من الشهداء سقط دماؤهم هذه الأرض الطيبة عبر محطات التاريخ المتسلسلة، وعمت الفرحة شوارع المدن الجزائرية. أثناء هذه المرحلة من الاستقلال دخلت قوات جيش التحرير الذي تهيكل بتونس عبر الولاية السادسة، وحطت رحيلها ببوسعادة في الشهور الأولى، حين تقرر تغيير تسمية جيش التحرير الوطني بتسمية الجيش الوطني الشعبي. وفي نفس الوقت كانت السلطة بالجزائر العاصمة في يد حكومة السيد يوسف بن خدة، وتم الانقلاب عليها من طرف جماعة بن بلة وبومدين، وتسلسلت الانقلابات منذ سنة 1962 وتصفية العقيد شعباني سنة 1964 بعد أن طرح فكرة تطهير الثورة من الدخلاء أثناء مؤتمر جبهة التحرير، ثم بعده انقلاب 19 زوان 1965 على الرئيس بن بلة، ومحاولة الانقلاب الذي قام به العقيد الطاهر الزبيري سنة 1967 على بومدين، وما تلاها من تهميش وتصفيات لعناصر الثورة. وعلى هذه القاعدة بني النظام السلطوي الذي سير الجزائر مع ما عرفه من تجاذبات. انتهت مرحلة بومدين بعد أن حاول تنفيذ إصلاحات جديدة في نظام الحكم وبعث مخطط جديد للتنمية الشاملة مبنية على نظرة جنوب جنوب، بإنشاء عاصمة جديدة بناحية قصر الشلالة وحزام صناعي يشق الهضاب العليا من شرقها إلى غربها، ومشروع استصلاح زراعي متكامل. لكن أجهضت هذه النظرة المستقبلية من طرف أولئك الذين
يعملون على أن تبقى الجزائر متوجهة للغرب وتابعة لفرنسا. جاءت مرحلة الرئيس الشاذلي بن جديد وعرفت استرجاع المبادرة من طرف العناصر الغربوية التي جعلت حد لكل المكاسب الفتيئة التي حققتها الجزائر، وبدأ التراجع العكسي وتبذير ما كان مخزون من احتياط من أموال، حتى سقطت البلاد فجأة في أزمة منذ سنة 1986. نتيجة لهذه الأوضاع حدثت الشرخة أو القاطعة شهر أكتوبر 1988، وأصبح النظام مهدد. وحاول هذا النظام أن يستدرك الأمور بإدخال إصلاحات سياسية تسمح بنوع من الحرية للمجتمع، بإنشاء أحزاب وصحافة متعددة. بدأت تتفجر قدرات المجتمع بتنظيم أحزاب متعددة، وبلغت مستوى نوعي عبر تكتل فعال قد أثار رد فعل السلطة، مما أدى بها إلى إفاد ممثلين عنها إلى أحد رؤساء من هذه الأحزاب له وزن ثقيل في النظام، محاولة إغرائه وجلبه إلى صفها. هكذا تنعوا تكهدي يا سماء واكتبا يا وجود. وعند رفض هذا الأخير لأطروحة السلطة، لجأت هذه الأخيرة إلى خرق الدستور باعتماد أحزاب يمنعها القانون، وهكذا استطاعت أن تكسر مبادرة تكتل التي كانت تخشاه، وربما كان يكون البديل لها. هذه العملية فسحت أبواب الصراع العنيف ما بين النظام والتنظيم الذي فتح له باب التكوين. ودام الصراع لمدة عشرية سوداء، راح ضحيتها مئات الآلاف من أبناء الشعب من كل فئاته، وتعطلت عجلة البناء وحلت محلها آلة الدمار والخراب. لا زالت جراحها لم تلتئم. إن الجزائر تعرضت لمؤامرة خطيرة خطط لها ودبرت من زمان ونفذت عبر مراحل، وهذا بهدف القضاء
على كل مقوماتها المادية والمعنوية كتحطيم بنيتها الاقتصادية والاستراتيجية بجعل حد لبرنامجها النووي وإعدام باطن إنسان الجزائر بتحطيم قيمه الحضارية وتشويه تاريخه، وهي الآن مهددة بزوال كيانها إن لم تدرك الأمور على الفور. برغم المبادرات التي طرحت كالوئام والمصالحة الوطنية، وهكذا انقضى القرن العشرين على هذه الحالة. طلع القرن 21 عن الجزائر بآمال كبيرة بعد تهدئة الأوضاع ووفرة الخيرات من جراء المنبع الوحيد والمتمثل في المحروقات، وتفشت ظاهرة الفساد الشامل ونهب خيرات البلاد من طرف كل من هب ودم. وجاءت مرحلة التحولات الكبرى التي عرفتها أغلب البلدان العربية وما سمي بالربيع العربي، وأثرت بدورها على الجزائر وما عاشته سنة 2011، وبقيت مآثرها سائدة تتطلب وتنتظر تغيير جذري، وهذا ما وعد به النظام ولم يتحقق لحد الآن برغم المبادرات المطروحة من طرف بما يسمى أحزاب معارضة وجمعيات، والتي لم ترقى إلى متطلعات المجتمع، وهذا ما عبرت عنه نتائج عمليات الانتخابات الأخيرة والتي قاطعها الأغلبية من الشعب. قال بوتفليقة: قبل تقلده زمام الأمور يجب أن أتحصل على أغلبية مريحة، وإلا سأعتبر بأن الشعب راضي برداءته، وبالتالي سأضطر أن أرجع من حيث أتيت. وعند تقليده زمام السلطة قال عبارتين: الأولى ذات بعد روحي وهي نص بالمهد المنتظر، والثانية ذات بعد مادي وهي سأجعل من الجزائر أكبر منتج للمحروقات، وهكذا سأضمن لأمريكا أمنها الطاقوي التي تسعى إليه. وفي النهاية قال فيه أحد الصالحين: بوتفليقة خلص الدين وأهلك الدين. وسادت حالة الانسداد التام بفشل النظام وأدواته بما فيها من أحزاب ومجتمع مدني وهيكل من طرفه، واحتلت فئات كثيرة من المجتمع الشارع كحركة البطالين والفئات الأخرى المتضررة، وأصبح الخطر يهدد الأمن القومي، والكل ينتظر في الحل المنير. ويبدو أن هذا الفرج يكمن في مشروع واعد يتمثل في دولة مواطنة كفيلة لوحدها أن تمتص كل هذه التناقضات والخلافات، ويسود فيها العدل الحقيقي الذي يضمن الحقوق والواجبات
لكل فرد من المجتمع بدون أي إقصاء أو تمييز، كما كان يسعى إليه أولئك الصالحين منذ 1000 سنة في عهد سلطانهم سيدي عبد القادر الجيلاني عبر طريقته امتثالا لسنة المصطفى صلى الله عليه وسلم مؤسس أول دولة بالمدينة المنورة مبنية على هذه القيم. إن الجزائر في أحوالها عجب، وما يدوم بها للناس مكروه، ما حل بها عسر أو ضاق متسع إلا يسر من الرحمن يتلوه.